غادي يجي كمل غادي علينا كاع. ايوا قلت لها كامحه وانا على نطلعها. لا عندي مشكلة في السلام عليكم زبائننا الكرام، صحة فطوركم. اليوم جيتكم ب live جديد من محل دوك العاقل لطفي كيما موالف باش نوريكم العروض الجدد اللي راهم في جناح البنات، وثاني سلعه جديدة و les articles جدد على بالي بلي غادي يعجبوكم. نبدو على بركة الله، ما نطولش عليكم. كيما على بالكم رانا نحلو امور فطور من 9 تاع الليل حتى 1:30 تاع الصباح. Bon نبدو على بركة الله. شوفوا هاد ال ensemble راه 3 pièces. هذا شوفوا كي شباب، راه فيه البيج وفيه ال marron، كاين كيما هكا تاني. ها voilà هذا تاني 3 pièces به ب la veste. على بالي بلي سوالا غادي يعجبوكم parce que سلعه شابه بزاف دخلتنا مع عروض شابين. شوفوا هاد ال ensemble راه moins 30%، كان يدير 760 راه يدير 532 532. Ensemble 3 pièces فيها l'âge من 8 سنين حتى 14 عام. شو نجبدها لكم تشوفوه bien. ها هو la veste تاعه بال jean، ال pantalon تاعه كارغو. ها voilà pantalon cargo كاع راهم نحوسو عليه، vu que راه la mode وحاجه شابه. راه en promo، هذه سلعه جديدة دخلت promotion directe باش نقلشوكم. ها voilà تاني هاد ال ensemble تاني غير كيفه شوالا موديل واحد اخر، شوفوا كي شباب. تاني 3 pièces بيه بالسروال تاعه، السروال تاعه جين تاني كارغو تاني. كان يدير 760 راه يدير 532. ها هو فيها l'âge تاني من 8 سنين ل 14 عام. ها ولا هذا تاني شباب، سلعه جديدة دخلت en promo. ها سما الفيات قلشناكم تاني، toujours راه كاين العروض، toujours راه كاين جديد. هادي تاني كان 760 راهي 532. ها ولا هادي تاني هاي la veste تاعها كيما هكا. كيما على بالكم هاد العيد ما راحش فيه الحمان بزاف. شيماء شيماء شوفوا هذا تاني راه en promo، راه moins 30%. ها voilà هذا تاني ensemble 3 pièces. ها voilà هذا تاني راه moins 30%. سما راه كاين سلعه جديدة فيها برومو شابه باش كاع تنجمو تستفادوا منها وتبروفيتو. شوفوا تاني هذا ال ensemble كي شباب. ها غالب عليكم كي شباب، vraiment modèle شباب بزاف. هذا ثاني راه فيه la promo، هذا ثاني راه يدير 552. فيها l'âge ثاني من 8 سنين حتى 14 عام. ثاني كاين هادو 3 pièces في ال veste cuir. ها هو شوفوا كي شباب، déjà ما بقاش منه بزاف السلعة، من داك العروض راهم يدخلوا شابين. السلعة راهي بالخف تكمل، تما ماذا بينا تجو وتبروفيتو منهم. شوفوا ورينا تاع بنات، راني نوري لك اختي بالحبه. قولي لي شراكي باغي نوري لك. شوفوا هذا. بيه ب la veste تاعه cuir بالسروال تاعه en jean cargo، راه moins 30%. هذا تاني شباب بزاف. ها ولا كيما راكم تشوفوا les modèles راهم يكملوا. سما ماذا بكم تخفوا وتجوا تبروفيتو من هاد العروض. هاد السلعة راهي متوفرة عندنا في المحلات تاعنا الثلاثه: العقيد لطفي en face lycée عمر مختار، كاناستيل en face rond-point كاناستيل، ومارافال troisième périph en face hôtel باشا. كيما راكم تشوفوا الغاشي راهم عندنا ما شاء الله، وما نسيناكمش، toujours نديروكم live باش نتوما تاني كاع تنجموا تستفادوا من هاد العروض. راه كاين تاني هاد la robe هايلة حطيناها لكم في la page، على بالي بلي كاع عجبتكم. شوفوا كي شابه، حاجة simple، حاجة شابه بزاف، ال tissu تاعها شباب، فيها l'âge من 3 سنين حتى ل7 سنين. راهي دير 99، راهي دير 100 mille. شوفوا كي شابه، فيها ال gris، فيها ال blanc، كاين تاني des couleurs اللي كملوا. تسمى ماذا بكم تبروفيتو وما تراتوش هاد العروض. تاني باش نوريكم هاد les robes هادو fillettes، راهم 3 100 تاني 3 99. شوفوا كي شابين، فيه كيما هكا تاني، حطيتها لكم في la page، على بالي بلي كاع عجبكم. حاجة شابه يتلبس تاني كيما هكا، شوفوا comme pull شباب بزاف، ماريينه مع هاد les shorts اللي حطيناهم تاني شابين بزاف. ها والو vraiment les modèles هبال. شوف سما كيما قلت لكم هادو راهم 3 ب99، 3 ب100. العروض ما يكملوش مع اللوك، toujours كاين جديد، toujours كاين حاجة شابه. ثاني كاين هاد les pyjamas اللي دخلوا جدد راهم يديروا 60,000. هذا ما كاين، ها كاين كيما هكا بالشورت، ها اللي هادي ثاني بالشورت ثاني حطيناها في la page، هادي ثاني بالشورت. وكاين les robes كيما هكا ثاني راهم 60، روب شباب بزاف باردة حلوة للصيف، vraiment شابين بزاف. غادي نزيد نوريكم العروض ثاني اللي دخلونا جدد كيما راكم تشوفوا. ماذا بيكم تخفوا وتلحقوا على السلعة وعلى العروض اللي راهم جدد. كاين ثاني كيما وريتكم الخطرة اللي فاتت هاد ال pull garçon اللي راه 2 ب100، qualité بزاف شابه، les modèles بزاف شابين. ايمان شوف ايمان ها راهم 2 ب100. شوفوا les modèles بزاف شابين و qualité ثاني بزاف شابه. ماذا بينا تبروفيتو من هاد العروض. نتلاقوا في ال live الجاي زبائننا الكرام، دمتم في امان الله ورعايته. نتلاقوا ب live جديد بعروض جدد ان شاء الله.